حبابنا خوتنا les amis تاعنا، مرحبا بكم ب live جديد وبضاعه جديدة ما شاء الله اللهم بارك. سلعه تاع اليوم راهي متكونه من بيجاما، les fuseaux، les bustiers، les بدعية تاع الشابين وتاع ال moins cher. ça y est قلعات قلعات ça y est. حبابنا خوتنا، toujours قبل ما نبداو نصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. هذه toujours نبداو بها. دخلنا fuseau شباب، كاين des pyjamas شابين، كاين كاع les modèles، وجاتني لابسه من النمر. هذه حاطتها هنا en personne، بسم الله ما شاء الله، ب les motifs تاعها، ب les modèles تاعها، وغير tendance والاواخر والتركيه تكلم. ça y est بسم الله ما شاء الله، مادام تتقلش. كاين les tailles من M حتى DXL، فيها من S حتى DXL. ça y est، par exemple هاي ديالنا S، M، هنا كاين L، XL. ça y est بسم الله ما شاء الله اللهم بارك، des modèles شابين تاع les jeunes filles وكاع des modèles تحفة تحفه. زيد ال fuseau sport، ça y est، fuseau كيما تقول تاع البوركيني راه توفر وباقل الاسعار. ça y est بسم الله ما شاء الله، هو هنا في الارمس وراه فيه les motifs تاعها. ça y est، وهذا جبنا لكم منها غير حبات، لا عجبكم ولا راه كاين la quantité تاع ديال السومه شابه ونجيب لكم الكمية تاعها. pour le moment كاين كمية قليله منه ورانا هنا on est là. دخلت اوروبا ثاني شابه demi-saison، حاجة شابه toujours، سلعه تركيه. هاي بضعة كتجي دايرة بسم الله ما شاء الله واللهم بارك، سلعه top du top، tissu داك الكاشمير غني عن التعريف هذا، اللهم بارك. حبابنا خوتنا، طلعوا لنا ال live toujours كما عودناكم، كل live فيه لقطة شابه. ça y est، كل live فيه حاجة. شي لبس لي غير في المانكا بدعية جديدة. يا درا فيكتوريا، يا درا فيكتوريا، فكرة والفكرة لا تموت. ياسر ياسر، سمعتني؟ قلت ما سمعتنيش؟ قلت لهم فيكتوريا فكرة والفكرة لا تموت. on est là، هذه هي زكي صاحبي وقاري الفنون. بسم الله ما شاء الله واللهم بارك، بضاعة تحفة تحفة. حبابنا خوتنا، طلعوا لنا ال live هذا ال maximum. هكا les affaires، الكمية راها كاينه. بيجاما تاع قفايل ثاني هاي فيها les motifs، ماشي غير فيكتوريا، كاين هكا ال uni بالمورد، كاين ال à pois، كاين ال arrière، كاين كاع les modèles بسم الله ما شاء الله. زيد كاين affaire هاي دي هنايا واحدة اخرى تاع اوروبا، بسم الله ما شاء الله، كاين منها كمية هبال في السكادا bien sûr، الخدمة وال finition، les tailles فيها من L حتى ل DXL، وفي اللباسه les manches داك الشابين، حاجة شابه، حاجة نقية لبسنا في المانكا. ثاني حاجة اللي الشابة اللي فيها بالك اكثر من سبعة تاع les motifs تبدلوا في الموضة تاع ال tissu هنايا. ça y est، هاي لبسها السي هشام، كي راه لاباس؟ طلع الشيطان. هاك انا بدا يا اخي سحق عاود ياسين، ها خصني نلبسها مانكا هذيك ثاني شي كاع رخيصة، ما لبستهاش مانكا مبيوعه يا ايوا لا علي زي خوها. السبردينه تاع 95 راها كاينه بقوة. ça y est، les motifs كاع راهم كاينين، les modèles كاع، les pointures كاع. وثاني دخلت الناس الصغيرة تاعها 30 35، ودخلت 24 29، غدوه ندير لكم live عليها. وهذه تاع 90 و 95 ثاني ها توفرت تعاود من جديد وبكميه هبال. استناونا كونوا في الموعد باش عاود ندير لكم live عليها غدوه ان شاء الله. لا ربي كتب. البضاعة والبضاعه البضاعه. احبابنا خوتنا، الله يحفظكم، بارطاجوا لنا هذا ال live. وهي بدعية قلت لكم عليها affaire. remarque معايا راه كاينه مباله هنايا. remarque عندك واحدة زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10، مازال باقية 11 12 13 14 مباراة بسم الله ما شاء الله. فيها بيجا، فيها الروبا، وراه فيها ال ventre تاعها، tissu داك l'écran داك الشبه تاع demi-saison، les motifs شابين والسومه شابه. صحيح حبابنا خوتنا، اي اي خوتنا، طلعوا لنا الله. سروال jean la trois توفر تاع رجال، هذا غادي غير شوية منا غادي يقلع وقته بسم الله ما شاء الله. والسعر toujours غير هو غير هو غير هو. الله يا كريم. واحد فيكم جبد لي ال portable هنا يا خوتي. صوره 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 بسم الله ما شاء الله واللهم بارك. هاي هذه البضاعة تاعنا كما قلنا لكم كاين 14 شكاره، كل شكاره motif كما قلنا لكم، فيها البدعية تاعها راه فيها بسم الله بدعية شابه في ال grande taille. هاي هذه هنا بسم الله ما شاء الله في l'écran هذاك الشباب، les couleurs، les motifs ثاني. remarque هاد la couleur كي دايرة، remarque السلعة la top qualité، حاجة غير تما، والسومه bien sûr شابه. ça y est، السومه باينة بلي شابه. بالعيه هذه غادي تكون ب 50000 ربي كتب. ça y est، هما les motifs تاعها و les modèles تاعها هما هنايا، والسلعه ها هي ديالها بسم الله ما شاء الله واللهم بارك. شوف السلعة كي دايرة، شوف سلعه عريضة ولباسه، les couleurs راهم كاينين، les modèles كيف كيف راهم كاينين بقوة بقوة بقوة. remarque des fois شكاره تجي مخلطه فيها les motifs، سير غادي تقلش. وهذه غدوه ان شاء الله اي موديل يعجبك ولا دير لي capture d'écran، انا directement في الكراج هنا في المحل. تقلش اختي، موديل عجبك ولا في الالاستيك في اللباسه، les modèles شابين كيما قلنا لكم. فيها ثاني تاع الدونتيل عاود، ها هي كي دايرة القميجه تاعها بسم الله ما شاء الله. اللهم بارك. البدعية تاعها دايرة 50 والقميجه دايرة 40,000. صاي باش تكونوا متفاهمين معنا اللقطة تاع اليوم. البيجاما راه دايرة البيجاما الروبا راها دايرة ب 50,000، و fond de robe تاعها جاي شوية قصير عليها راها دايرة 40,000. بسم الله ما شاء الله. les motifs تشوف بعينيكم كي دايرين. عندك هذه، عندك اللهم بارك. هذه normalement في ال fond de robe هذه لا بدعية بدعية اش كي دايرة ما شاء الله ما شاء الله. السومه كما قلنا لكم la robe 50,000، وعندك البدعية ال fond de robe تاعها دارت 40,000. شوف شحال عريضة ما شاء الله في ال uni في النقية. زيد هما ديال motif نعرف كي دايرين les modèles غير الهبال. ça y est les modèles غير الهبال. القصيرة 40، الطويلة 50 يادره. بسم الله ما شاء الله واللهم بارك. سلعه شابه، سلعه نقية. remarquez هاد الخدمة كي دايرة dentelle papillon هنايا في ال élastique bien sûr اللي دير manches longues تاع دروك. هاد ال motif هذا عاود هبال. هاي هاي سلعه كي دايرة تاع اليوم. المملكة و les affaires بدعية في وقتها تاع دروك ب 50 مسكينه. ça y est ب 50,000 مازالت exister في المحل المملكة العائلية. زيد اللي جا في مسيناكم جبنا لكم لقطة شابه تاع ميكي وكاع ياضره. شوف كي دايرة، شوف السلعة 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 والسومه ب 50,000 وكيتقلش شي. ça y est رجال ما رجال مسيناكم سروات على طوال في les tailles من 40 حتى ل 50، وفيه les couleurs normalement. ça y est سروال la toile في الشباب. هذه la taille شحال هذه 42 نحبة الجماهير. هاد la taille هي اللي تمشى بزاف. هايدي غني عن تاع سروال la toile، la marque تاعه les poches راهم باينين، الخدمة ال finition غني عن التعريف. السومه تاعه راه دايرة 120,000. ça y est ب 120,000. نخرجوا برا vite fait نوريكم بضاعة جديدة وسلعه جديدة والسومه الجديدة. عندك هو راه فيزو ها هو هذا. بسم الله ما شاء الله. les couleurs اللي فيه ثاني شابين بزاف. عندك la couleur في المانكا، عندك la couleur rose، في quatre couleurs. ça y est ها موديل هنايا les modèles شابين بسم الله ما شاء الله. في حاجة نقية. ça y est ها modèle les couleurs و les modèles. صورها لك الساعة كي دايرة. شوف تركي bien sûr تاع تركيا هذا ماشي local. كي داير شوف bande كوبا خدمة finition بسم الله ما شاء الله. في quatre couleurs les couleurs تاعها كاع شابين بسم الله ما شاء الله. شوف زيد اروى البيجاما تاع 120,000 هاي راه كاينه بقوة. عندك الموديل الاول، الموديل الزوج، الموديل الثالث، هذه من كاع 120,000. خاصها الجواب هي راه شوف شوف ال motif كي داير. هذه كاع 120,000 هذه كي دايرة. شوف اروى صوره les modèles تحفة تحفة تحفة. السومه ثاني 120,000 120,000 والثقله bien sûr. les cols تاعها ها هو داك ال manches longues تاع دروك ما شاء الله. des modèles شابين. السروال تاعها فيها الالوفة تاع les motifs. هو les motifs هنايا هاني تجيب اونباليا شابه مخدومة finition بسم الله ما شاء الله. درنا نسحبها كيف في المانكا. زيد المنمر ها هي هذه بال cordon السروال منمر. عندك ال jaune تاعها كي دايرة عاود. السلعة top de top 120,000 120,000. راه عندنا هذه فيها les motifs بزاف ثاني. فيها فيكتوريا، فيها ال normal راه دايرة ب 150 150. الفيزو sport ها هو راه كاين بقوة. ça y est فيزو sport غني عن التعريف اللي حنا نعيط لها تاع البوركيني وكاع ما شاء الله. عندنا هذا الموديل ارمس راه فيه les motifs دار 80. تهلا فيهم تهلا دوك نريقلهم في السومه. ça y est كاين هذا وكاين هذا، كاين les modèles ظروف فيها توفرت. طيب بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. les modèles ها هما هنايا خوتنا حبابنا يعطيكم الصحة وبارطاجيو هذا ال live maximum. باقي لنا غير la robe التالية هذيك. شحال شنو هذه 230 بزاف عليهم هذه لا ولا مليحة 230. دوك نشاوروا راسنا نقول لكم ال bustier تاع 20,000 ها كاين. ها هو هنا bustier، ها هو هنايا اونو دوستريس بسم الله ما شاء الله. بضاعة راهم بايتين يخدموا فيها الدراري. وهي la robe الشاب اللي قلنا لكم عليها تاع السكادا بسم الله ما شاء الله واللهم بارك. شوف السلعة كي دايرة والخدمة وال finition في ال manches longues bien sûr. هنا عندك في ال galon تاعها والسعر باينة بلي عاد في الشباب بسم الله ما شاء الله. السعر تاعها داير ب 120,000 120,000 روبا. شوف كي دايرة الكمية هيدا كاينه منها بزاف. profitez l'occasion. السيفه من فوق حتى لتحت فيها حلال تحت ثاني شابه ما شاء الله. يعطيكم الصحة.